السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم مع كارز دكتور راح نورو لكم كيفاه تريباريو لي فيتر كوتي شوفور تاع البيكانتو اللي معروفين غير يقيسهم شويه ما يولوا ما يخدموش، ولا غير يقداموا شويه يولوا يحبسوا جهه طلع جهه تهبط اكسيتيرا. الخدمه تاعهم سهله، ما تطلبش بزاف الادوات، تطلب تورنوفيس امريكان كيما راكم تشوفوا كروسيفورم كبير باش تخدم به، تورنوفيس بلا فرونسي صغير هذا هو اللي حتستعملو بزاف، لازم يكون رقيق وبلا باش تقدر تجبد به. كاين بلايص رقاق ولازم يدخل، راك فاهمني. عندك من بعدها كونتاكت كلينر يسموه عند المزابط، تروح تقول له اعطيني لونتي كراش يعطيه لك. عندك شويه لي كوطونتيش ماشي ميم با باكي كومبلي، حبيبات هكا يكفو. واللي عنده يدين ديناصور كيما انا لازم له اون بير دو باس باسكو كاين عفايس صغار باش نحكموهم ونرفدوهم وما يهربوناش. فوالا نبداو اولاتها، نروحو للطوموبيل ونلوكاليزيو لي دو فيس اللي فيها. الاول جاي في هذا الفيد بوش صغير الفوقاني بتورنوفيس بلا، ندخلوه كيما تشوفوا على الكوتي بالعقل ونطلعوها. هذا الكاشي اللي ملاصق مع الباقي تسمى ما لازمش تجبدوش، ما تكسروش، جبدو شويه للفوق. ماكوش تشوفوا يدين الديناصور ما دخلوش، تجبدوه شويه للفوق وطلعوه. تفتح كي الباب، تفتح كومين كومود فوالا، ويخلي الفيس باين وواجد باش نفتحه بنفس الطريقه. كاين كاش وين لابوني تاع الباب، دوك تشوفوا لابوني هذه سهله باسكو الكاش هذا يهبط للتحت، دونك غير تفتحو يهبط وحده، يشد بوزيسيون اونكور اون فوا بالعقل بك باش ما يتكسرش بك، بالعقل بسياسه. هذا هو. من بعد تحكم تورنوفيس كي يكون لحقت للدرجه، تحكم تورنوفيس تاعك امريكا. عندك الكاش الفوقاني، استغفر الله، الكاش الفوقاني لازم يتفتح، تجبدو يجي ساهل. دخل غير تورنوفيس بلا موراه شويه تجبدو يجي، بلاتي هي احسن. عندكم بعد لي دو فيس تفتحهم حاجه بسيطه، ماشي ما يكونوش مزيرين وما لازمش يتزيروا باسكو بلاستيك ماشي حاجه اللي تسحق القوه. عندك من بعد هذاك التورنوفيس كبير تليو في يدك، تهبط من تحت تلقى ثقبه بين الحديد والبلاستيك، تدخل تما وتجبد شويه يجي الباب. ماشي قضيه قوه، قضيه تكنيك. تدخلو وتجبد شويه يجي باذن الله. من بعد تكمل تجبد الباب يجي. ما ديروش كيما انا، ما تنساوش البلاستيك تاع بروتيكسيون تاع البواني وتقعدوا تشوفوا علاش ما حبش تخرج. تنحي هاد لا بروتيكسيون، طلع شويه للفوق والكاش دو بورت يخرج بالعقل. ما تهبطوش باسكو كاين زوج خيوط من اللور لاصقين، كاين دو كونيكتور. الاول اللي يهمنا وهو الكونيكتور تاع الفيتر يجي على اليسرى، كي تجي تسمعوا يدير طق تعبزو، يدير طق الشباب وتجبد لتحت. بون لهناني باسكو يد فيلمي ويد تجبد ماشي ساهل، بصح كي تكون تجبدو ماشي واعر بزاف. من هيك عندك تاع الريتروفيزور وهو تان ساهل، تعبزو تسمع الطق هذاك، تحسو الطق في يدك تجبد يجي باذن الله. ماشي حاجه تطلب بالقوه بزاف، وما تجبدش من الخيط. المهم ابدا تجبد من الخيط، دائما تجبد من البلاستيك، جامي تجبد من الخيط باش ما تقطعش خيط وتحصل. بون انا كملنا، نحينا الكاش تاع الباب، نروحو ندوه سور لو بون. فوالا ندوروه نديرو لتحت يقابلنا. عندنا باش نحو لا فيتر كاين 3 ليفيس ساهلين وباينين، زوج على اليمنى هامليك وواحد على اليسرى جاي في الوسط. هذاك ما كاين، تنحيهم 2 دقائق. اتونسيون بك ما تبحرش لي فيس باسكو لي فيس تاع بلاستيك وهادو ما شغل باش نخدمو خدمه نقيه بك نعسوهم وهاوليك بالسهله ما لا يتجبدو يجي. عندكم بعد هذا تا لازم تفتحو لو ميم تورنوفيس تكمل تخدم به، تفتح به لي دو فيس امريكان هذوك اللي تما، دو فيس كروسيفورم تحطو على الكوتي. ومن بعد تستعمل التورنوفيس صغير. عندك 6 بلايص وين تدخلو، 1 2 3 4 5 6، تدخلو لتما تجبد بيناتهم وتطلع للفوق للداخل.
تجبد وتطلع الفوق تحس البلاستيكه طلعت. حاجه بسيطه وسهله، ما تطلبش القوه، ما تطلبش، جيست تدخل وتجبد. كي تجبد يشد روحه، ماشي اللي يعاود يولي يجري. هاي خرجت، تخرج سيبو. مازال دوكا تجبدو ما يجيش، مازالت حاجه لازم تتنحى، هي القفله تاع لا سيكوريتي اونفون. باش تنحي القفله تاع لا سيكوريتي اونفون لازم تجبدها على اليمنى ولا للفوق ولا للتحت، تعوجها شغل نص دوره، ومن بعد كي تحسها خرجت من جهه تعوج نص دوره للجهه الاخرى باش تجي. لازم شويه قوه، بصح كي تجبد المره الاولى تحسها كيش خرجت، تحسها بدات تخرج، تجبدها من الجهه الاخرى تخرج فاسيلمون. فوالا، وهكا رانا فشلنا. الحاجه الاولى لازم فيريفيوها سي لي بيست اللي حنا نوريهم لك دوكا، لي سوتور. الا هادو ما كانوا نقيين وصافيين كيما نشوفوا، تسمع لنا بروبليم تاع كونتاكت من الداخل. دوكا نوري لكم كيفاش تلحقوا لهادو لي كونتاكت هادو هما. دوك تسمعوا يخدم. هادو هما الزوج اللي عندنا في هاد السياره ما يمشوش. باش نلحقوا لهم انا نشوفوا من اللور بلي كاين اليوم شادينهم او غير من اللور. حنا دوكا الهدف تاعنا سي هادوكا من اللور نطلعوها من هذيك بلا ما نحاهم، باش تكون الخدمه تاعنا سهله. ندخلوا التورنافيس تاعنا هذا، يلوغي من المستحسن وكندير له شاتيغطون ولا عفسه باش ما يجرحش لا بلاك من التحت. بون انا بايبي لا بلاك ما فيه حتى بيستل تما، دونك فتحت هكاك، تجوزو من التحت وتبدا تجبد كيما كي جبت الكاش اللي قبلو تاع الوسمو، حتى نطلعو شويه حتى يفوت هذوك الوسمو ويخرج بالعقل باش ما نكسروش السيبور مادا نولو نلصقو فيه. نجبدوه بالحيله بك بالعقل كيما كنتو تشوفوا. هاي جازت جهه، هي كاع لازم ما نكسروش بك هذاك البلاستيك بالعقل. هاي خرجت الجهه كيما قلت لكم، الجهه الدوزيام دوك غير تخرج باينه، غير الجهه الاولى خلاص السد، الجهه الدوزيام خرجت. كي حلو بالعقل. عارفين كاين هاد لابين كي تدور تندور بالعقل، باسكو لابين هذيك اي مسوديه في لابلاك. دور بالعقل بلا ما تفورسيها بلا ما تكسرها، باسكو ماشي هو الهدف تاعنا. هو الهدف تاعنا نقوا بك الداخل، باسكو لي كونتاكتور هادو يتوسخوا، باسكو الداخل كاين دي بتي بلاستيك بلون اللي يديروا اللي يطبعوا الكونتاكتور. وهادوكا ملي كان فتحناه هاي فيها لي دو بلاستيك هادوكا هم اللي كوين جايين، هما اللي يديروا الكونتاكت. فوالا، الهدف تاعنا سي هادوك لي بلاستيك ما يتحركوش بزاف. وحنا وين حابين نقوا الكونتاكت لي دو باغ تاع النحاس هادي واللي تحتها، هذاك هو الكونتاكت اللي تم من داك تتوسخ مع الزبل مع الماء اكسيتيرا، تما هذيك البلاصه يولي ما ديرش الكونتاكت، على بها السياره تولي ما تفتحش تواقي. وهذه تصرا في بزاف سيارات اسيويه وسيارات اوروبيه اللي عندهم هذا النوع من الكونتاكتور، اللي عندهم الاوتوماتيك يطلعوا يهبط، ماشي عاملين هكا. مي كاين بزاف اللي عندهم هذا الموديل. بون نحكموا كوطونتيج نديروا له البرودوي لونتي كراش تاعنا، نجوزوه بين الكونتاكتور وندوروا بالعقل بالسياسه ونقوا. الهدف تاعنا ماشي نكسروا ولا نديمونطيو، الهدف تاعنا نقوها بك غير قسمه تولي تمشي. يدخل تم وندوروا بالعقل، تقدر تدوروا بلا ما تديمونطي والو، بلا ما تديمونطيها بلا ما والو. هكا نزيدو ندخلو هذاك الكوطونتيج وندورو نحكموها. هو كي الرسول يعاود يولي شوف الزبل اللي خرجناه ما درنا والو، دخلنا دورنا وخرجنا. هذا هو الزبل اللي ما يخليش الكونتاكتور يمشي. هاد الكوتي انا نقيناه، عندنا وحده من البلاستيكات طاحت، وباش نرجعوه اللي عنده يديه رقاق يقدر يرجعوه ديراكتومون، بصح انا من المستحيلات السبعه لازم نحكمو ولازم نعاود ندخلو بلا بتيت بانس. من المستحسن تحكم لا بتيت بانس، ما تنساش بلي هذاك الكوتي الكبير هو اللي لازم يجي الاول يقابل، باش اون سي جامي مترجعوهش عوج ومن بالك ما يحبش يدخل ما يحبش يولي. كي نقينا نزيدو نحكمو البرودوي، نزيدو نديرو لتما لونتي كراش. هذا ما يدير والو، ينقي سي نيطوايون، دونك قد ما ديروه ما يصرا والو. سي نيطوايون كونتاكتور الكترونيك، دونك ما نيطوايون كونتاكتور الكترونيك ما يدير والو.
نزيدو نقو شويه بالوسمو باش نكونوا واثقين باللي البلاصه خليناها نقيه وباللي البياسه تاعنا راح تمشي. نعاودو نسقمو كلش، نتوكلو على ربي ونغلقوها. كي نجو نغلقو نسمعو فوالا سمعنا الطق الكبير على بالنا بلي البياسه تغلقت. نتاكدوا باللي البياسه مازالها تمشي سي بون. بنفس الطريقه نزيدو نفتحوا الاخر. على بالكم صح نعاود نوري لكم بالعقل بسياسه، نوري لكم باللي تقدر ديرها بلا ما تكسر، تجبد غير لتما. هاي الاولى جات، الدوزيام جات، الحمد لله. نهبطوا هادوما البياسات بيوضا نديرهم على طريقنا، نقيو. سمحوا لي شويه ليماج لهنا شويه فلو مي لا غالب باسكو لاباغي نفحتلو ما يديرش لوطو فوكس. المهم هنا نبداو نقو وانا نشوفو بلي البياسه موسخه اكثر من الاخرى، سورتو من القدام يقيسها الماء كدا بزاف اكثر من الاخرى. وزاد طارت لنا الغوصاغ هذايا لو كونتاكتور طار. دونك هكا نورو لكم كيفاه تنقوه طاير تسمى محطوط في الارض، ونزيدو نورو لكم كيفاه ترجعوه. اولا راك تشوفو كش موسخ، نزيدو نحو الدوزيام باش باسكو الكوتي موسخ اكثر من الاخر. نحو مليح، نقو مليح مليح، انا نقو فيها جوست بكوطونتيج. هدايا بزاف موسخ، شوفوه هاو كحل لاطيط تاعو يكحله. هذا قاع داك الزبل ما يخليش الكونتاكت يندار. دونك نحطوه نقوه مليح بالبرودوي كلش ونعاودو نقدموه لكم يكون بيض. هذا يدير الكونتاكت باش تعاود ترجعو. تبدا تدخل اللسان هو الاول، تجبد للور وتكليكيه. دوك نوري لكم في الدوزيام، نوري لكم مليح كي تكليكي تعبز تسمعوا يكليكي سي بون. في الثانيه نحكموها، يدخل اللسان هو الاول بهذه الطريقه، ومن بعد تجبدوا شويه للور حتى تسمعوا يكليكي بون بلا تقلق. ماشي حاجه اللي بالعقل بك بالك يطيروا ويتبحروا. هما هادو مثلا سي دي غوسور تسمى يطيروا ويتبحروا. غير تبلاصي شويه اللور يكليكي طك يرجع بلاصتو ما عندوش وين يتنحى. دوكا نعاودو نرجعو للبلاستيكات غابيدمون سا اون لا ديجا في. نعاودو نخلقو. دوكا كي سينا نغلقو شفنا بلي ما حبش تدخل، شفنا بلي هذا ماهوش داخل مليح. نزيدو نعاودو نفيريفيو بلي كل حاجه في بلاصتها. نزيدو نعاودو نسيو نخلقو اونكور اون فوا. ما جاوش باسكو هادوك البلاستيكات بيوضا صغار هبطوا ما خلاوناش نغلقو، جاو في الطريق. ما نقولوش نحكموهم من برا. الا قدرنا الا ما قدرناش نعاودو نقلبوه ندخلوهم مليح بلاصتهم، سيتيوهم ماكسيموم داخل بلاصتهم، يفوتوا حتى يخرجوا من تحت ماكسيموم، ما يقدروش يفوتوا، ونغلقوه. رجعوا بلاصتهم سي بون. هاكا غلقناها. هاكا نسير بلي الكونتاكتور يمشي الحمد لله. هاكا كملنا المهمه تاعنا. ما نفتحوش هذاك الاخر باسكو او يمشي ما كان له نمسه. نهار اللي يحبس ربي يعمل لها تاويل. دوك نزيدو نقوها لا بلاك كومبليت، نحو لي بتي تراس تاع الماء تاع السديد اللي فيها اكسيتيرا. مام هذا القفالين نمسوهم بروفيتيو كيام ديمونطين نقوهم مليح، نقوها في كل بلاصه. من بعد نحكمو دوكا الزوج لي سلايدر نسونطريوهم ونتبعو لو سونس تاع القفله الكبيره ندخلوها. اي دخلت هي. من المستحسن في هذه اللقطه نرجعو غير الكاش اللوراني نغلقوها ونروح نحطوها في الطوموبيل ونسيوها باش نتاكدوا بلي كل حاجه تمشي، بلي كل حاجه تنقات ورجعت لبلاصتها.
باش هكا الا شفنا بلي بياسه ما نقيناهاش مليح ولا نقدروا نعاودوا نولوا نفتحوا نفيريفيو بلي نقيناها مليح. سينو ان تو بتي بو بابي دفار باش غير في الكونتاكتور تما باش يتنقى. مي حنا رانا واثقين من الخدمه تاعنا وسيناها ديجا من قبل، تسمى نعاودوا نرجعوها. نرجعوا القفله هذه تان باش تولي القفله هذه تولي كيما تنحات جهه بجهه هكا، ما توليش هكا، لازم ترجعها جهه بجهه. نوري لكم الامام انا اللي نحيتها من داك تتلف لي هكا هكا. دوكا ولات طق الحمد لله. تسمى ماشي حاجه كومبليكي. ولا نعاودو نكملو لي دو فيس تاعنا، نرجعو هذاك القفالين نعاودو نعبزوهم يكليكيو هذوك فين 6 تسمعهم يكليكيو. نرجعو زوج قفالي هذوك والحمد لله لا بياس تاعنا تقدر تعاود تولي في البلاستيكه تاع الباب غابيدمون تمتم بلا ما نوري لكم هذه باسكو ما فيها والو. 3 لي فيس تولي بلاصتها كي الزبده باينه بلاصتها. هكا سي كملنا لا ريباراسيون تاعنا. يقعد لنا باش نرجعوها في الطوموبيل. بون رجعناها في البلاستيكه، دوكا نرجعوها في الطوموبيل كيما نحيناها. نجو من الفوق نجيبوها نلصقوا لي دو كونتاكتور ساهلين يدخلوا يكليكيو تسمعهم يكليكيو. ومن بعد تدخل البلاستيكه من الفوق وتهبطها، تلصق لي دو فيس تاع اللي نحيتهم مقبيلات، تغلق لي كاش تاعهم، ترجع البلاستيكه اللي تاع الريتروفيزور والحمد لله. بهذه الطريقه كما قلت لكم ديروا من الفوق، تاكد بلي رجع مليح بلاصتو، ضربوا شويه من الفوق شويه ماشي بالقوه غير بالحيله. سي بون هايليك تولي بلاصتها سي بون. ما تنساوش الكاش تاع لابواني وما تنساوش الكاش تاع الريتروفيزور. حنا بدينا بالكاش تاع الريتروفيزور. جيسبر كو هاد لا فيديو عجبتكم، جيسبر كو فهمتوها وتساعدكم باش تسكموا سيارتكم وحدكم. نيزيتي با تبعونا في لي ريزو سوسيو كارز دكتور cars.doctor في انستغرام، فيسبوك، في يوتيوب. مرحبا بكم عندنا في القبة. N'hésitez pas à nous poser toutes les questions, on est là à votre disposition. يعطيكم الصحة والسلام عليكم.